يا اهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد مع الكسار. لا تنسى زر الجرس، ال like، comment، الاشتراك يا عزيزي عشان ما يروحوا عليك اشياء bombastic fantastic extraordinary and let's go يا baby يا عزيزي يا قائد يا محترم. كبرنا ما تبدلناش، تشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش وليت رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، رابورات هيش من فضلت، ما نقدر ما فماش، هيت سيجار بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجار بلاش bombastic fantastic extraordinary that's how we do it baby. ويا كبير يا معلم، صفاء الاولاد والبنات بسطة وتسلك والوضع كله شو سجلجلج يا كبير كالعاده. فوت على الكومنتات انا لعنكم يا كبير وبلاي از بدنا لطفي بوشناك انا مواطن، بدنا لطفي بوشناك انا مواطن، بدنا لطفي بوشناك انا مواطن. خلص okay يا كبير، جبنا لكم لطفي بوشناك انا مواطن بامرك انا يا كبير. عرفت علي كيف؟ خلص مثل ما بتحبوا انتم يا كبير. وعشان نوصل هذا الفيديو لاعلى عدد ممكن من المشاهدات واللايكات والكومنتات احتاج الى دعمكم والى اضغط امه لل like يا كبير وحط comment. I love you so much يا كبير. ماشي يا كبير، ماشي. هذا الانستغرام اللي عندي، فوتوا لعندي على الانستغرام اعملوا لي follow اذا بتحبوا، اذا ما بتحبوا كمان اعملوا لي follow عشان تحبوا يا كبير، عشان في اشياء bombastic fantastic extraordinary جاي على الطريق يا كبير، فنجعلوها حريقه. عشت. أنا مواطن وحاير، أنتظر منكم جواب. أنا مواطن وحاير، أنتظر منكم جواب. منزلي في كل شارع، كل ركن وكل باب، واكتفي بصبري وصمتي وثروتي حفنة تراب. منزلي في كل شارع، في كل ركن وكل باب، واكتفي بصبري وصمتي وثروتي حفنة تراب. ما أخاف الفقر لكن كل خوفي من الضباب، ومن غياب الوعي عنكم كم أخاف من الغياب. أنا ما أخاف الفقر لكن كل خوفي من الضباب، ومن غياب الوعي عنكم كم أخاف من الغياب. سادتي وانتم حكمتم حكمكم حكم الصواب، وثورتي كانت غنيمة وافرة الحضر الجناب. سادتي وانتم حكمتم حكمكم حكم الصواب، وثورتي كانت غنيمة وافرة الحضر الجناب. ما يهم ولا أبالي الدنيا دايسة بمداسي أنا، ما يهم ولا أبالي الدنيا دايسة بمداسي. لكن خلولي بلادي. لكن خلولي بلادي، لكن خلولي بلادي، وكل ما قلتم مع راسي. قطعت 4 دقايق انا ما حكيت ولا كلمة، والله العظيم ما حسيت فيهم، والله العظيم ما حسيت فيهم. يعني انا ما بدي اوقف. اول شيء انه ان شاء الله الصوت، ثاني شيء الموضوع اللي عم بيحكي فيه، ثالث شيء يا اخي اشبر شعر بدني كبير، واحد اختنق ما عاد في شيء يحكيه. عرفت علي كيف؟ انا مواطن. طيب ما هي التسمية انا كمواطن، انا كيف فيني سمي حالي مواطن اذا ابسط حقوقي ببلدي مش قادر اخذهم مثلا؟ عرفت؟ عم بحكيكم على الصعيد الشخصي، عم بحكيكم انا كلبناني مثلا تارك بلدي، انا مثلا هلا لبنان حاليا بسبب انه ما في كهرباء وما في مي وما بقدر اعيش حياتي يعني كإنسان، كأبسط امور يعني. للاسف يعني بتروح انت بتشوف البلاد العربية اغلبها ماشي بهذا الموضوع انه مش مبسوطين. يا اخي ليش ما بنسمع مثلا باوروبا والله في ناس تحرق من اوروبا لتونس مثلا، او ناس تحرق من اوروبا للبنان مثلا، ليش ما بنسمع فيها هيدي نحن؟ لانه هني اصلا كمان ما بدهم ايانا نكون بلاد قوية، ما بدهم ايانا نكون شعب قوي، ما بدهم ايانا نكون ايد وحدة، عرفت؟ يعني بيفرقونا بين الخي والخي، لانه بيعرفوا نحن اذا بنكون ايد وحدة راح يخافوا منا، ولهلا بيخافوا منا، فمشان هيك عم بيعملوا هيدي القصص. وما بعرف شو خلص كفي كفي، خلينا نسمع. يا هناي الكان مثلي ما يهم من ومن، أنتم أصحاب الفخامة والزعامة والدريلان. يا هناي الكان مثلي ما يهم من ومن، أنتم أصحاب الفخامة والزعامة والدريلان، لن نكون في يوم منكم يشهد الله والزمن. أنا حلمي كلمة واحدة، إن يظل عندي وطن. لن نكون في يوم منكم يشهد الله والزمن. أنا حلمي بس كلمة، إن يظل عندي وطن، لا حروب ولا خراب، لا مصايب لا محن، لا حروب ولا خراب، لا مصايب لا محن. خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا لي الوطن، خذوا المناصب والمكاسب. تفضلوا. عم بيبكي على المسرح، يعني قديش هو قلبه مجروح من القصص اللي عم بتصير بوطنه. عم بقول لك خد المكاسب، خد كل شيء واترك لي بس الوطن، اترك لي بس الوطن. قديش هالشغلة بتقهر انه انت عايش بالوطن ومش حاسس حالك عايش بوطنك. قديش شغلة بتقهر انه انت عايش برا وطنك وما فيك ترجع لوطنك لانه وطنك ما في شيء، مش محسسك انه انت مواطن، مش محسسك انه انت ابن البلد. عرفت علي؟ يعني هذا الشيء بيخنق. انا هذا اجت بالوقت الغلط صراحة، يعني مضحك المبكي والله العظيم، والله العظيم مضحك المبكي والله العظيم. يعني بتلاقي القوي عم بياكل الضعيف اتركنا يا عم، اتركنا كفي. الله الزمان. أنا حلمي كلمة واحدة، إنه طلع عني وطن، لا حروب. لا مصايب لا محن، خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا لي الوطن، خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا لي الوطن، خذوا المناصب والمكاسب ربي خلوا لي الوطن. يا وطن وانت حبيبي وانت عزي وتاج راسي، انت يا فخر المواطن والمناضل والسياسي. يا وطن وانت حبيبي وانت عزي وتاج راسي، انت يا فخر المواطن والمناضل والسياسي، انت اجمل وانت اغلى وانت اعظم من الكراسي. انا المفروض اوقف لك يا كبير، انا المفروض اوقف لك ونحيل لك وبوسك من راسك كمان يا كبير. هالكلمات اللي بتفش الخلق، بتفش الخلق، كلمات بتبكي صراحة، عرفت؟ الله يطول بعمرك ويعطيك الصحة. أنا بحبه كتير للطفي بوشناك، وبحب كتير أغانيه وبحب صوته. وقت كان أول مرة بسمع هيدي الأغنية، سمعتها قبل ب track مع حدا مني ذاكر شو هي، ولكن ما سمعتها ولا مرة أنا لهيدي الأغنية. Anyway يعني شو الواحد بده يحكي ليحكي، هو اختصر كل شي بهيدي ال track، إنه أصلا بطل عندي الطاقة لحتى أحكي شي أو أعبر عن شي صراحة. أحكي لك إياها من الآخر، الواحد تعبان هكا من وطنه، من أيامه، من كل شي. حصيله يا كبير. هذا كان الفيديو لليوم، وإن شاء الله تكونوا استمتعتوا مع لطفي بوشناك. أنا ما كنت موجود إجمالا. حصيله، نحبكم برشا، ليلتكم زينة، والله يفرجها على الجميع. Let's go baby. كبرنا ما تبدلناش، تشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش وليت، رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، رابورات هيش من فضلت، ما نقدر ما فماش، هيت سيجار بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجار بلاش Fantastic, extraordinary. That's how we do it, baby.